مرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاستنا. في كل يوم نلتقي بأشخاص يحملون قصصا لا نعرف عنها شيئا. شخص يبتسم أمام الآخرين بينما يخوض معركة داخلية، وآخر يحاول أن يبدأ من جديد بعد خسارة كبيرة، وشخص ثالث يشعر أنه يسير في طريق طويل لا يعرف نهايته. ولهذا نطرح اليوم سؤالا ربما مر في ذهن كل واحد منا في لحظة ما: هل يمكن للإنسان أن يحافظ على سعادته رغم الألم ورغم الضغوط ورغم الأيام التي لا تسير كما يتمنى؟ نعم، يمكن للإنسان أن يجد السعادة حتى في أصعب الظروف، لكن ربما نحتاج أولاً إلى إعادة تعريف معنى السعادة. كثيرون يظنون أن السعادة هي الوصول إلى مرحلة لا توجد فيها مشكلات، أو امتلاك كل ما نريده، أو أن تصبح الحياة سهلة وخالية من التعب. لكن الحقيقة أن الحياة لم تخلق لتكون طريقاً مستقيماً دائماً، ففيها لحظات نجاح وفشل، ولقاء وفراق، وقوة وضعف. السعادة الحقيقية ليست أن تختفي العواصف من حولنا، بل أن نتعلم كيف نحافظ على توازننا ونحن نعبرها. إذن أنت ترين أن الإنسان يمكن أن يكون سعيداً وهو يمر بالحزن؟ بالتأكيد، فالسعادة والحزن ليسا متناقضين دائما كما نعتقد. قد يكون الإنسان حزينا بسبب ظرف يمر به، ولكنه في الوقت نفسه يشعر بالامتنان لوجود أشخاص يحبونه، أو يشعر بالفخر لأنه ما زال يحاول، أو يجد معنى في رحلته رغم صعوبتها. المشاعر الإنسانية ليست لونا واحدا. يمكن أن نحزن ونأمل في الوقت نفسه، وأن نشعر بالضياع ثم نجد طريقنا من جديد. القوة ليست في ألا نسقط أبدا، بل في أن نعرف كيف ننهض كل مرة. لكن لماذا نشعر أحيانا أن السعادة أصبحت شيئا بعيد المنال؟ لأننا أحيانا نربط سعادتنا بشروط كثيرة. نقول: سأكون سعيدا عندما أحصل على وظيفة أفضل، أو عندما أصل إلى هدف معين، أو عندما تتغير الظروف، أو عندما يفهمني الآخرون. وبينما ننتظر حدوث كل هذه الأشياء، ننسى أن نعيش اللحظة التي بين أيدينا. هناك فرق بين أن نسعى لتحسين حياتنا، وبين أن نؤجل سعادتنا حتى تصبح الحياة مثالية. فالحياة المثالية لا تأتي، ولكن يمكننا أن نصنع لحظات جميلة وسط الحياة الواقعية. وكيف يستطيع الإنسان أن يجد السلام الداخلي وسط الضغوط اليومية؟ البداية تكون من الداخل. أحياناً لا نستطيع تغيير الظروف التي حولنا، ولكننا نستطيع تغيير الطريقة التي نتعامل بها معها. نستطيع أن نتوقف عن معاقبة أنفسنا على الأخطاء القديمة، وأن نتعلم أن نتحدث مع ذواتنا بلطف، وأن ندرك أن مرورنا بمرحلة صعبة لا يعني أننا فشلنا. كل إنسان لديه معارك لا يراها الآخرون، ولذلك من المهم أن نكون أكثر رحمة بأنفسنا. لا نحتاج دائما إلى أن نكون أقوياء طوال الوقت، فأحيانا الاعتراف بالتعب هو أول خطوة نحو التعافي. وماذا عن الشخص الذي يشعر أنه فقد شغفه وأن الأيام أصبحت متشابهة؟ هذا شعور يمر به كثير من الناس. أحيانا لا نفقد الشغف، بل نفقد الطاقة بسبب كثرة الضغوط والمسؤوليات التي نحملها. في تلك اللحظات لا نحتاج إلى تغييرات كبيرة، بل نحتاج إلى خطوات صغيرة تعيد إلينا الإحساس بالحياة. قد تكون لحظة هدوء، أو حديثاً صادقاً مع شخص نحبه، أو هواية قديمة نعود إليها، أو مجرد أن نمنح أنفسنا وقتاً لنتنفس بعيداً عن سباق الحياة المستمر. ليس مطلوباً منا أن نحل كل شيء في يوم واحد. أحياناً يكفي أن نتحرك خطوة واحدة إلى الأمام. هناك من يعتقد أن الظروف الصعبة تغير الإنسان إلى الأسوأ. هل هذا صحيح؟ ليس بالضرورة، فالصعوبات تكشف الكثير مما بداخل الإنسان. قد تجعل البعض أكثر قسوة، ولكنها قد تجعل آخرين أكثر وعياً وتعاطفاً ونضجاً.
الألم ليس شيئا نختاره، ولكنه أحيانا يعلمنا أشياء لم نكن لنتعلمها في الأوقات السهلة. بعد التجارب الصعبة قد يصبح الإنسان أكثر تقديرا للأشياء البسيطة، وأكثر فهما لمشاعر الآخرين، وأكثر معرفة بنفسه. فبعض الفصول الصعبة في حياتنا لا تأتي لتكسرنا، بل لتعيد تشكيلنا. ما العادات البسيطة التي يمكن أن تساعد الإنسان في الحفاظ على سعادته؟ هناك أشياء بسيطة ولكنها تحمل تأثيراً كبيراً. أولاً، أن نتوقف قليلاً لنلاحظ الأشياء الجميلة الموجودة في حياتنا بدل التركيز فقط على ما ينقصنا. ثانياً، أن نحافظ على علاقات صحية مع أشخاص يمنحوننا الدعم والطاقة الإيجابية. ثالثاً، أن نهتم بأنفسنا، لأن الإنسان الذي يهمل نفسه لفترة طويلة يصبح أكثر عرضة للإرهاق والانطفاء الداخلي. ورابعاً، أن نتذكر أن قيمتنا لا تعتمد فقط على إنجازاتنا، فنحن لسنا مجرد نتائج أو نجاحات أو أخطاء، بل نحن رحلة كاملة مليئة بالتجارب والتعلم. إذا كان هناك شخص يستمع إلينا الآن وهو يمر بمرحلة صعبة، فماذا تقولين له؟ أقول له: لا تحكم على حياتك من خلال فصل واحد منها. قد تكون في مرحلة مؤلمة الآن، ولكن هذا لا يعني أن القادم سيكون كذلك دائما. امنح نفسك الوقت، لا تقارن رحلتك برحلات الآخرين، فلكل إنسان توقيته الخاص، ولكل شخص معاركه التي لا يعرفها أحد. تذكر أن الأيام الصعبة لا تستمر إلى الأبد، وأنك أقوى مما تتخيل. قبل أن نختتم حلقتنا اليوم، ما الرسالة الأخيرة التي تودين تركها للمستمعين؟ لا تنتظر أن تصبح الحياة كاملة حتى تشعر بالراحة. ابحث عن الجمال في التفاصيل الصغيرة، احتفل بالخطوات البسيطة، سامح نفسك على الأيام التي لم تكن فيها بأفضل حال. السعادة ليست مكانا نصل إليه في نهاية الطريق، بل هي طريقة نعيش بها الطريق نفسه. قد لا نستطيع اختيار كل ما يحدث لنا، ولكننا نستطيع اختيار الطريقة التي نحمل بها ما يحدث. وفي النهاية، أهم شيء هو أن تبقى قريبا من نفسك، وأن تتذكر دائما أن بداخلك قدرة على البداية من جديد مهما طال الطريق. شكرا لك على هذه الكلمات العميقة، وشكرا لكل من استمع إلينا اليوم. نتمنى أن تكون هذه الحلقة قد منحتكم لحظة هدوء أو فكرة جديدة، أو تذكيرا بأنكم لستم وحدكم في مواجهة صعوبات الحياة. تذكروا دائما، ليس المطلوب أن تكون الحياة سهلة، بل أن نملك القدرة على عبورها بقلب أكثر وعيا وأملا. نلتقي بكم في حلقة جديدة نتحدث فيها عن موضوع آخر يمس حياتنا وتجاربنا الإنسانية. إلى أن نلتقي، اعتنوا بأنفسكم وكونوا لطفاء مع قلوبكم، ولا تنسوا أن أجمل الفصول قد تأتي بعد أصعب الأيام.